جيبي لنا الفطور. شربة وزيتون. شني؟ شربة وزيتون. شربة وزيتون. يا اخي قلت لك ديرينا جلبانه والله، والحميس درتو. والسلطة. اخ على بدون الزيت وش بقى فيه؟ راني مخبيات وروح اخطيني. ومانيش نشم في ريحه المطلوع غير خير. ما درتش، اشري الخبز. يسمى درت la chaîne على الدقيق باه ندير la chaîne على الخبزة. عييت. دبري راسك، المطلوع يتحط في رمضان، نوكل غير المطلوع، ما تهبلينيش. يتحط المطلوع. ايوا شا الخميسي، ملي حطيت السوارد في الجيب ضربت النح. يا نبيلك شومبا قاعد نخمم، عرفت بيلي حنا حلي صح. كيف هذا رمضان رمضان ونوكلو في الحرام؟ بسم الله الرحمن الرحيم. شيطان، ما عندكش ضمير. ضميره والله ما اصبر تشوف كيفاه جاي ضمير هذا. هذا مرض، ربي يعافيك منه ان شاء الله. امين يا ربي. انا الحمد لله ما عندي حتى ضمير. اليوم يا المطلوع يا اني مهبول. One hour later. تفضل يا خالي، اعطينا ربع باقيطات. يا الخميسي ما تبدليش الهضرة، يجبد سوارد. وش من سوارد؟ ما قلبي. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. وش الحاج؟ ما شفيتش، جيت نسقسيكم ونسيت. ايه مالا تالي تعشيت معانا في العرس. عندي 3 ايام ما تعشيتش يا وليدي ملي دخل رمضان. ايه مالا تا ما تشفاش. ساعة نشفى ساعة ما نشفاش. والمليون اللي سالوا لك وراه؟ واش من مليون؟ هي اللي سلفتوا لك هذاك النهار في العرس، وش بيك هذا؟ صح كاينة منها، كنت حاضر ما شفيتش يا وليدي. يا اخي عندي الكولون. ايوه ثاني راه يخبط لي راسي. انا اليوم تعطيني سوردي. معليش من حقك يا وليدي، سامحني برك. سميح يا الحاج، وش هذا كارشيت؟ يا لينا، وشكون انت يا وليدي؟ يا حسرة، روح يا الحاج روح. ما شفيتش، نروح من ولا من هي؟ روح من هي يا الحاج روح. نعرف غير المهابل. ناس بكري واش قالوا؟ واش قالوا؟ ما شفيتش واش قالوا، المهم عندهم ما قالوا. يما ظهري يا يما. ياسين عاونك يا ميمتي، هاتي دبري راسك كيما تحبي. الله لا يتربحك. تشوف فيك شومبا تعرفها. خلينا منها خلينا منها. انت اللي سرقت لي تليفوني. خاف يا ربي يا الحاجة، وش بيك هذا؟ احلف قول والله ماني انا اللي ديته. واللي بيحلف يمين كاذب يا ويله من الله. اي والله ما وش بيك هذا؟ دوك يا تعطيني تليفوني يا نعيط للبوليس يا نطلق عليك اللعنة. الخميسي اعطيها صور التليفون خلينا منها عيشك. وش من صورت؟ ما قلبي. ايه طلق عليه اللعنة الحاجة طلقي. الخميسي انا اخوك عيشك، كلش غير اللعنة. وشني اللعنة هذه؟ ايه كي شغل راه تقول لك الله لا يتربحك. هذه هي اللعنة. انا حاطها روت والله مالي نوا راح تطلق عليا وهي راح تقول لي الله لا يتربحك. محسوب اني في الربح. من بكري مانيش في الربح الحاجة، غير طلقي اللعنة تاعك هذه وطلقي معاها راسك. سما انتوما ما تعرفونيش شكون انايا. ايه روحي الله لا يعرفنا بيك. روحي ديري الفطور، روحي جاية تتبلاي في الناس. ريكوس راموس اطوس محيوس. ايه سخفت على طاكوس. ريكوس راموس اطوس محيوس. ايه تحوس على اللاطوس، كاينه الفيات. ريكوس راموس اطوس محيوس. الخميسي وش صرا؟ ما حولتني فكرون.